براءة براءة حبيبتي، 13,000 درهم، مليون ونص. هانتوما شوفوا معايا، مليون ونص بالنسبة لهاد السلسله، plutôt 1,060,000 ريال. السلسلة مع ال pendentif، voilà، وهذا 11,500 درهم هي 1,030,000 ريال، 11,500 درهم ou bien 1150 اورو. كاين هاد le bracelet هانتوما 3D ديال 5800 درهم، 5800 درهم ou bien 580 اورو، 580 اورو اللي هي 116 الف ريال. اختي انتي زوينة تبارك الله، الله يكبر بك فدوى منار، ميرسي. 5800 درهم هي 5800 درهم ou bien 580 اورو اللي هي 580 اورو، 116 الف ريال اللي هي 5800 درهم. donc هانتوما 5800 درهم اللي هي 580 اورو ديال 3D، voilà، كيجي très chic في اللبسه، 116 الف ريال اللي هي 5800 درهم، 580 اورو، 5800 درهم ou bien 580 اورو اللي هي 580 اورو. ديال خريجة فوزيه حبيبتي، بالنسبة لهادي اللي لابسه لكم انا 2300 درهم هي 46 الف ريال، 2300 درهم bien 230 اورو، 230 اورو، 46 الف ريال. بالنسبة لهادي اللي في ايدي هنا دايرة 1900 درهم، 38 الف ريال، 1900 درهم bien 190 اورو، 190 اورو. وهذه اللي هنا الاخيرة كاع كتبقى لكم البنات 3300 درهم، 66 الف ريال. برا وادي، oui، كاين خاتم ديال الزواج، كاين هذا اللي لابسه لكم هنا داير 2100 درهم، 42 الف ريال، 2100 درهم bien 210 اورو، 210 اورو. كاين هاد le bracelet ديال 4800 درهم اللي هي 96 الف ريال، 4800 درهم bien 480 اورو، 480 اورو اللي هي 96 الف ريال، 4800 درهم، 4800 درهم bien 480 اورو، 480 اورو اللي هي 96 الف ريال. Donc voilà، 4800 درهم bien 480 اورو، 480 اورو اللي هي 96 الف ريال. كاين هاد le bracelet هانتوما كيبقى لكم 6400 درهم، 6400 درهم bien 640 اورو، 128 الف ريال. ليا كاين شي دبليج تساوي 2000 درهم، الا كان وريلي please. حجيبه ندى حبيبتي، 2000 درهم هذيك، 2000 ولا 20000؟ 2000 درهم ما كاينش bracelet ب 2000، كاينين des gourmettes حجيبه حبيبتي، les gourmettes كاينين بداك الثمن، sinon les bracelets ما كاينش. donc هذا داير 6400 درهم، 128 الف ريال، 6400 درهم اللي هي 640 اورو، 128 الف ريال، 6400 درهم. donc voilà، 6400 درهم هي 6400 درهم bien 640 اورو. كاين هاد le bracelet ديال جاكوار كيبقى لكم 5300 درهم هي 530 اورو، 106000 ريال، 530 اورو اللي هي 106000 ريال، 5300 درهم bien 530 اورو، 106000 ريال. donc voilà، 5300 درهم، 106000 ريال هي 530 اورو، 106000 ريال. ديال جاكوار فيه les doubles têtes jaguar كما كتشوفوا معايا عاضين في هاد le cercle. donc voilà، دوك دميجه ثلاثة ثمنهم. حبيبه زهيره النوني، مرحبا حبيبتي. donc هادو بثلاثة بيهم اللي لابسه لكم هنا دايرين 13200 درهم، 13200 درهم ou bien 1320 euros. Je vous en prie حجيبه حبيبتي، مرحبا حبيبه. 13200 درهم اللي هي 1,064,000 ريال. كاين هاد le bracelet البنات فيه la bague ديالو بزيم هانتوما ديال 5300 درهم، هذا زمان 5300، 5300 درهم اللي هي 106000 ريال، 5300 درهم ou bien 530. غلط حيت عرفتو ماشي. سلسلة رقيقه اللي بنجيمات. هذا حبيبتي، هذا داير اللي لابسه لكم هنا دايرة 2300 درهم، 46000 ريال، 2300 درهم، ديال رافينيتي، يعني صحيحه، que ce soit سنيسله ولا les pendentifs ديال النجيمات اللي فيها. donc voilà، داكشي. غير غلط. عطيني السيرو. 4300، 4800. donc voilà، بالنسبة لل bracelet البزيمنيه اللي كنت كنعرض لكم داير 4800 درهم، 4800 درهم، اللي هي 96000 ريال، 4800 درهم. donc voilà. كاين حتى الخاتم ديالو. كاين حتى la bague ديالو البنات. كاين الخاتم ديالو. voilà، donc هانتوما ديال البزيم كيجي très chic، وهذا هو la bague ديالو، داير غير 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. هانتوما البنات، الخاتم ديال 26000 ريال وال bracelet داير 96000 ريال، هي 4800 درهم ou bien 480 اورو، 480 اورو، 96000 ريال. فدوى من حبيبتي، c'est bien dommage ما كنديروش la livraison l'étranger، mais تقدري تخلي لينا l'adresse شي واحد من la famille ديالك هنا في المغرب يصيفطوا لي la commande ديالك، après ما يوليو يصيفطوها ليك. voilà، 8 بجوج. سيهام بشيري حبيبتي، اينا bracelet ديال 6400؟ Non، ما فيهش. هذا اللي وريتكم هنا كاين شانيل فيه la bague، الفيس فيه la bague، clou عنده la bague. هذا اللي كنوريكم هنا البزيم عنده la bague، mais ال 3D aussi يقدر يكون عنده la bague، sinon شي حاجة اخرى لا. رانيا وزاني حبيبتي، الا بغيتيهم دوزي الواتساب، صيفط لينا message و نقولوا لك، حيت انا normalement دابا لابساهم مع l'ensemble كامل ديال 3 المليون و 30 الف ريال. donc هانتوما 4800 درهم هي 4800 درهم، bien 480 اورو، 480 اورو، اللي هي 96 الف ريال، اللي هي 4800 درهم، bien 480 اورو، 480 اورو. donc كاين هاد le bracelet كيبقى لكم 6600 درهم، 132 الف ريال، 6600 درهم، bien 660 اورو، 132 الف ريال، 6600 درهم هي 6600 درهم، bien 660 اورو. donc voilà، ديال القدس كيبقى لكم هذا كيف قلت 6600 درهم، bien 660 اورو، 132 الف ريال. أميرة لورابي، merci pour les fleurs. مساء الأنوار حبيبتي، ça va؟ لاباس عليك؟ donc 6600 درهم هي 6600 درهم، bien 660 اورو، 6600 درهم، 132 الف ريال، 6600 درهم، bien 660 اورو، ديال القدس كيجي très chic البنات وكيبقى لكم 132 الف ريال. كاين هاد le bracelet ديال 3D. قولي لي please لابسه. حنسوما، bien sûr حبيبتي، واش لابسه زعما ودايره لكم live كنتعاود بنت لك فشي sujet؟ لا، هادي bijouterie. شحال اختي الغرام؟ ام عمر، الغرام ديال 400 درهم le gramme، اللي هي 8000 ريال، 400 درهم اللي هي 40 اورو. بالنسبة للقديم ديال 370 درهم الغرام اللي هي 7400. voilà، donc بالنسبة لهاد le bracelet ديال 3D aussi داير 4300 درهم، 86000 ريال، 4200، 4300 درهم، bien 430 اورو، 430 اورو اللي هي. الحمد لله، داكشي اللي بغيت. الاميره، bracelet ديال شانيل براتمون شحال داير؟ سيام بشيري، دوزي الواتساب حبيبتي، صيفط قولي، صيفط لينا message، قولي لنا ونصيفطوا لك يعني les photos avec les prix. شيبات فاطمة حبيبتي، هذا اللي لابسه لكم انا 2100 درهم، 42000 ريال. زهيره النوني، الله يبارك فيك. زينب اوت حبيبتي، هادو دايرين 13200 درهم، مليون 64000 ريال، 13200 درهم، bien 1320 اورو. بالنسبة لهاد le bracelet 3D داير 4300 درهم اللي هي 86000 ريال، 4300 درهم، bien 430 اورو، 86000 ريال هي 4300 درهم. ورينا bracelet ديال كارتي اللي دايرة كاملين اللي تحت بوحدهم عافاك. Bon، هادو ديال كارتي كاين الفيس هنا. ديال 4500 درهم، 90000 ريال. الفين كليف 5700 درهم، 114000 ريال. وال clou كيبقى لكم ب 5000 درهم، 100000 ريال. هما هادو. سلام، je voulais te demander مقافل بس واتساب. مصطفى تشريفيت، مرحبا، دير screen اللي بغيتي ومرحبا. OK، merci، تبارك الله عليكم، الله يبارك فيك زينب اوت، ميرسي. كاين هاد le bracelet Versace، حتى هو راه عنده la bague ديالو، كاين حتى l'ensemble كامل. donc هانتوما داير 6400 درهم، 128 الف ريال، 6400 درهم، bien 640 اورو، 128 الف ريال هي 6400 درهم، 6400 درهم، 6400 درهم، bien 640 اورو. بالنسبة le bracelet Versace، voilà. Bon، pardon. شحال حجيبه؟ ال clou ديال 5000 درهم، 100000 ريال، 5000 درهم، bien 500 اورو، 5000 درهم بالنسبة لهاد le bracelet اللي لابسه لكم هنايا ديال ال clou. Donc بالنسبة لهاد le bracelet Versace كيبقى لكم 6400 درهم، bien 640 اورو، 128 الف ريال. Voilà، كيجي très chic et كيبقى لكم ب 6400 درهم. كيف قلت، هذا تقدروا تكملوا ليه كاع l'ensemble ديالو، حيت فيه la bague، le bracelet، la chaîne pendentif، اي حاجة بغيتو في الفيرزاتشي راه كاين ensemble كامل. Et bien sûr الا بغيتو غير la bague معاه، c'est possible، pourquoi pas، disponible. Donc كاين هاد le bracelet، هانتوما l'ensemble لويز تاع combien؟ زينب حبيبتي، بالنسبة l'ensemble ديال لويز، pour l'instant indisponible، ما كاينش. كاينين سناسل، كاين la bague و le bracelet، mais ensemble زعما كامل هكا ب les boucles وهذا ما كاينش. Sinon بغيتي نصايبو لك، avec plaisir. غادي دوزي، غادي voilà، غادي تخلي لينا يعني message ونصيفطو لك les photos ديال les ensembles اللي كنخدمو، والا بغيتي نخدموه ليك مرحبا. Donc voilà، بالنسبة لهاد le bracelet clou داير 6000 درهم اللي هي 120 الف ريال، 6000 درهم. هذا راه العريض ديال ال clou، 6000 درهم اللي هي 120 الف ريال، 6000 درهم، bien 600 اورو. Voilà. 6000 درهم ou bien 600 اورو اللي هي 120 الف ريال بالنسبة لهاد le bracelet clou. كاين هاد le bracelet، هانتوما حتى ال clou كيف قلت البنات راه عنده la bague ديالو، و les bagues ديال ال clou رخاص بعدا، غير باش تكونوا عارفين، غير 1600، 1700 درهم، ما كيفوتوهاش. Bon، ماشي ما كيفوتوهاش، كاينين ما اكثر، mais زعما pour l'instant اللي disponible عندنا في المحل يعني رخاص، ما غاليينش. Donc بالنسبة لهاد le bracelet ديال 5400 درهم اللي هي 540 اورو، 108000 ريال، 5400 درهم، bien 540 اورو، pardon، 108000 ريال. ابو خوله، تحياتي لك حبيبتي غيتا، مرحبا. بالنسبة لهادوك ثلاثة بيهم اللي لابسه لكم انا دايرين 13200 درهم، 1,064,000 ريال، 5400 درهم هي 108000 ريال. Voilà، اللي هي 580 اورو. Est-ce que je peux voir la bague Louis que vous avez au doigt؟ Bien sûr زينب حبيبتي، ها هو هذا ديال 5700 درهم، 114000 ريال، 5700 درهم، bien 560 اورو اللي هي 570 اورو، 114000 ريال. الله يحفظك الزين، الصواب والادب، ربي يخليك حبيبتي، هذا واجب واقل حاجة في حقكم والله العظيم. Donc هاد la bague داير 5700 درهم هي 114000 ريال، 5700 درهم. كاين هاد voilà les 3 bracelets. Donc كيما كتشوفوا معايا هنا شريت لا غزاله الناس. D'ailleurs كنت درت لكم فيها واحد la promo هي وديال الفيس. Voilà، je pense que ديال الفيس باعو، بقات هادي. زعما vraiment le prix ديالها par rapport مع الخدمة ديالها مع les bracelets، خاصكم تشوفوهم في la réalité، شي حاجة du top، شي حاجة ديال بصح زوينة بزاف. Et كيبقى لكم هاد les 3 bracelets ب 9500 درهم، 9500 درهم اللي هي 190 الف ريال. Donc voilà، 9500 درهم اللي هي 950 اورو، 190 الف ريال بالنسبة لهاد les 3 bracelets اللي هي 9500 درهم، bien 950 اورو، 950 اورو اللي هي 9500 درهم. هانتوما شوفوا معايا. سلام زين، كي راكي دايره؟ مزيانه؟ معاك رحمه الوجديه. مرحبا بك حبيبتي رحمه، وتحياتي للناس ديال الجهة الشرقية وجاده فين ما كانوا. Donc voilà، 9500 درهم، bien 950 اورو بالنسبة لهاد les 3 bracelets. Donc هانتوما كما كتشوفوا معايا كيجيو فنين بزاف في اللبسه، très chic، وحتى le prix ديالهم par rapport مع الخدمة ديالهم و la qualité ديالهم راه شي حاجة بلا ما نحتاج نهضر عليها. Donc كاينين هادو حتى هما 3 bracelets simples، voilà، ما فيهم ni motif ni pierre ni rien du tout، شي حاجة خفيفة simple pour la vie quotidienne، pour chaque jour، كتجي حليلوه في اللبسه صحاح، يعني ما تخافوا لي يتهرسوا لكم لا والو. Donc حيت هما simples وصحاح وزوينين، تقدروا ديروهم في ايدياتكم، ما تحيدوهمش نهائيا، وكيبقاو لكم ب 11700 درهم، 11700 درهم اللي هي 11700 درهم ou bien 1160 euros، 1170 اورو، اللي هي 1,034,000 ريال، 1,034,000 ريال، اللي هي 11700 درهم، 11700 درهم ou bien 1160 euros، 1170 اورو، اللي هي 11700 درهم، 11700 درهم ou bien 1160 euros، 1,034,000 ريال. Donc voilà، donc هانتوما. ربي يخليك حبيبتي نورا بوجودكم. حنين الفجر، ça va؟ لاباس عليك؟ 11700 درهم هي 1,034,000 ريال. كاينين هاد les 3 bracelets aussi vis، voilà، دايرين 12800 درهم، 12800 درهم ou bien 1,056,000 ريال، هي 12800 درهم، 12800 درهم ou bien 1280 اورو، 1280 اورو، اللي هي 1,056,000 ريال، 12800 درهم، 1,056,000 ريال، اللي هي 12800 درهم ou bien 1280 اورو، 1280 اورو. Voilà، 12800 درهم اللي هي 1280 اورو، اللي هي 1,056,000 ريال بالنسبة لهاد les 3 bracelets.